لا ننشغل عن الله عز وجل يا أخوان. ترى حنا غصنا في الدنيا، الواحد منا يقعد قدام الجوال الساعات وقدام الألعاب الساعات وفي المجال الساعات، وقليل أصبح ذكرنا لله. ليه يا أخوان حنا مستغنين عن الله؟ لا والله ما احنا مستغنين. لا تنسى الله، رزقك عند الله، سعادتك عند الله، صلاح عيالك عند الله، شفاءك من كل داء عند الله، ويوم القيامة لا ينفعك إلا الله، وإذا مريت على جهنم لا ينفعك إلا الله. ولذلك ارتبط بالله. أوصيك بوصيتين: لا تتهاون في أمر الصلاة مهما كان، مهما أخطيت، مهما أذنبت، مهما سويت. هذه الأولى. الثانية: لا تجعل ربنا ينساك، اجعله دائما يذكرك. كيف دائما يذكرك؟ هو اللي قال لنا الله عز وجل: فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير من الملأ الذي ذكرني فيه. فلا ينقطع لسانك عن ذكر الله.